السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد لتعلم الباوربوينت. إذا نمشيو نحلو الباوربوينت. إذا كنديرو الموني ديماغي وكنمشيو للوجيسيال ديال الباوربوينت. إذا كنحلو الصفحة ديال الباوربوينت. إذا هذه الصفحة ديال الباوربوينت. إذا بالأعلى كنديرو نوفو. إذا نوفيل بريزونطاسيون. إذا نوفيل بريزونطاسيون. من بعد ما كنديرو نوفيل بريزونطاسيون إذا كتخرج لنا الباوربوينت. إذا بالأعلى هناك إذا لا باغ دو تيتر إذا ديال العنوان. وعندنا هنا لي منيو. عندنا منيو فيشي اكوي. إذا كونسيبسيون، ترانسيزيون، انيماسيون، ديابوراما. إذا كونسيبسيون، ترانزيسيون، إذا انيماسيون، ديابوراما، ريفيزيون، افيشاج، développement, aide. إذا outil adapté. très bien. إذا هذيك لا باغ دو منيو هي اللي فيها هاد لي منيو هادي اللي كنستعملو. très bien. إذا ثاني شيء غادي نديروه هو أننا نزيدو هاد لي ديابوزيتيف. إذا عندنا هنا فقط ان سول ديابوزيتيف رقم واحد لي سلايد. إذا وكنزيدو رقم جوج، ثلاثة، أربعة، نديرو خمسة لي ديابوزيتيف كما كتلاحظوا. إذا الطريقة فقط ملي كنجي كنكليكي على الديابوزيتيف رقم واحد كندير اونطري. ملي كندير اونطري كيتزاد رقم جوج، رقم ثلاثة، وهكذا. طريقة سهلة. إذا نبدل ليهم الكولور ديالهم بانوا ليا بايضين. إذا مباشرة كنمشي للكونسيبسيون. إذا كيبان لكم هنا هاد لي موديل هادو. إذا بالفيولي هنا كما كيخرج بهذا الشكل هذا، كذلك بالبلو نوار. إذا اون بلو نوار. إذا هنا لو فار. إذا كنختار الموديل اللي كيناسبني على حسب مثلا على حسب العرض اللي أنا باغي ندير، ولا على حسب الفيديو اللي باغي نصاوب. اذا كنحاول نختار هذاك الكونسيبسيون على حساب العرض اللي عندي انا. دونك انا نتخير هذا بلو كولور. اذا كولور ديال العود. اذا نحاول انني اذا كتلاحظوا كاين دو كارو للكتابه. كنكليكي في الوسط كاين الكارو الفوقاني ديال العنوان والكارو الثاني ديال لو تكست. اذا ديال لو سو تيتر. اذا لو تيتر لو سو تيتر. مثلا لو تيتر الكبير غندير غرامير وغندير ليه الميزون لين ديالو. اذا نزيد في لاطاي. اذا نزيد في لاطاي مثلا ندير 70، نعطيه الكولور الاحمر. اذا نديرو اون غرا، نبدل ليه ليكريتور. اذا نجي لو سو تيتر ونكتب مثلا لي تيب دو فراز. باغ اكزومبل ندير تيب دو فراز. اذا تيب دو فراز حتى هي جو فيان دو لا سيليكسيوني. اذا نسيليكسيونيها غرا، نزيد نعطيها ان اوتر كولور. اذا ندير الزرق مثلا ان اوتر كولور. اذا اوكي. ونزيد في لاطاي ديالها. اذا نزيد في لاطاي. اذا لاطاي تري بيان. اذا كيولي عندي ان تيتر اي ان سو تيتر. تري بيان، تري بيان. اذا كندير ندوز للديابوزيتيف رقم جوج. اذا الديابوزيتيف رقم جوج. بالنسبه للديابوزيتيف رقم جوج تا هو كان نفس الطريقه. اذا عندي كليكي بوغ اجوتي ان تيتر. اذا هنا نجي نكتب لي تيب دو فراز مثلا لي تيب دو فراز. تري بيان. ونحاول حتى ندير إذا لي تيب دو فراز صحح لي تيب دو فراز. تري بيان، تري بيان. إذا لي تيب دو فراز تري بيان. ونجي نكتب في لي سو تيتر. نجي نكتب هنا لي تيب دو فراز. إذا لا فراز ديكلاراتيف باغ اكزومبل لا فراز ديكلاراتيف. لا فراز ديكلاراتيف تري بيان. اونتري ندير اونتري ندوز ندير لا فراز إذا انتيروغاتيف ou bien exclamative. Très bien. Très bien. Je viens de cliquer en droit باش نصحح ديكلاراتيف. Très bien. اذا حاليا صوب دو سلايد. اذا سلايد رقم واحد والسلايد رقم جوج. الا بغيتهم تشوفوا كيخرجوا لي مثلا في العرض كنجي ندير مود ديابوغراما كما كتلاحظوا. هو غنمشي ليه لتحت. اذا تري بيان. اذا كنمشي ندير مود ديابوغراما. تري بيان. كنكليكي ليه كيخرج لي اون بلان ايكرون بحال هكا كيخرج لي في العرض ملي كنديروا الباوربوينت بداتا شو او بيان اون فيديو. اذا تري بيان. اذا جو مو كليك او بيان جو مو في اونطري. كدوز من سلايد لسلايد. اذا السلايد رقم 3 هذا باقي خاوي. تري بيان. هذا السلايد نيميرو 1. سلايد نيميرو 2. تري بيان. اذا
إذا دابا صوب دو سلايد، ممكن نزيد سلايد رقم 3، ممكن نزيد سلايد رقم 4، رقم 5. إذا على حساب أنا أشنو باغي، على حساب العرض ديالي شحال فيه. تري بيان. إذا كل عرض شحال كيكون فيه. كاين العرض اللي كيكون فيه لي سلايد كتار، كاين العرض اللي كيكون فيه لي سلايد قلال. اذا كل عرض وشنو فيه. تري بيان. اذا دابا جو مو في انريجيستري، كنكليكي فيشي انريجيستري سو، كنختار ان ديستيناسيون وكنحاول اني نسجل فيه. تري بيان. اذا مانتونون ندوز السلايد رقم 3. تري بيان. ونحاول انني ندير انسيرسيون دون ايماج. مثلا كنمشي ندير انسيرسيون، موني انسيرسيون، وندير انسيرسيون دون ايماج، وندخل لي زيماج ديالي ونتخيل اون ايماج. اذا نحاول نصغر شويه، نصغر لي مينياتور ديماج. تري بيان. نتخير نصغر لي مينياتور ديماج. تري بيان. ونتخير مثلا ديال البطريق مثلا، نتخير هذيك. تري بيان. ندير انسيري وكتخرج لي هنا. ممكن نكبرها، نزيد لها في لاطاي، نحولها لليمين، نحولها لليسار. اذا ممكن ندير لها بزاف د الحويجات. تري بيان. تري بيان. اذا ممكن تجوي بها كيف بغيتي، يعني تزع على اليمين على اليسار. اذا كيف انت كتبغي. اذا ممكن نزيد مثلا العنوان ديالها مثلا كتعبير عن الصورة، مثلا حيوان البطريق مثلا. شونجي اون اغاب، حيوان البطريق. تري بيان. تري بيان. تري بيان. اذا دابا حاليا ولاو عندي 3 سلايد. اذا السلايد نيميرو 1 دابا درت مود ديابوغراما كما كتلاحظوا. دابا دا السلايد نيميرو 1، ندوز السلايد نيميرو 2، سلايد نيميرو 3، وهكذا السلايد نيميرو 4. دابا الا بغيت نكيتي المود ديابوراما ندير اذا كنحاول انني ندير اشاره